الاخوان من بعد هاد الزرعه هذا ما كاينه. اليوم راه ترشوا ليه الملحة ديال 46 باش ان شاء الله غادي نهزو عليه بصفة نهائية. تحياتي لجميع الكسابه والفلاحه. الاخوان والاخوات، مبروك هذا الخير هذا والحمد لله على هذه الشيوه هذه. هنا الاخوان انا في نفس البلاصة اللي كنت صورت نهار اللي رشيت الملحة. يعني اغلبية ديال التعاليق وديال الناس قالوا لي ودي الارض الزرع راك كليتي بزاف، راك مرتي ما غاديش ينوض. والحمد لله ربي كبير بهاد الشيوه هادي، وعاد راه مازال يعني مازال ما سخناش عليه الشمس. هادي تقريبا راه شي سيمانه باش رشينا الملحة وسيمانه ديال الشتا تبارك الله والحمد لله. خيرات ربي ما شاء الله. يعني الحمد لله الملحة عطات المفعول ديالها تبارك الله، والشتيوه ديال مولانا الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله.